باقي ما جاش العريس؟ راه باقي ما جا لا عريس لا والو. والده ما عيطوش ليها؟ وانت ما حناش غنعيطوا لها، مال امنا راه امك نجايه، راه امنا حنا عيطنا عليها. امك ها هي جات راه مدرحه. ومالك حسدتيها؟ مرحبا بك هاد الزيبه، مرحبا بك. الله يبارك فيك اوليدي. مرحبا بك. الله يبارك فيك اوليدي. سيروا حنا نعيطوا للوالده. الحمد لله. الوالده، والده واش غتجي؟ راه عندنا العشيه، عندنا البلاك. والحق تكون خدوشي. يا ربي الله. ها الوليدي، وكي دايره الزغبي؟ وشحال هادي ما عيطتي؟ امي هضري بشويه، حنا ناعسين امي. مع من كتهضري؟ بشويه امي، خلينا ناعسين. واش عندك الفرح؟ زوجتيها؟ مبروك ما درتي، مبروك اوليدي، والله الا فرحت ليها. ومسكينه شحال هي تكلفت مع المواعن، وشحال تكلفت مع الجفاف ومع السطوله والكرارط، ومزيان هلكتكم غير بجافين. امي مع من داويه؟ داويه مع خوك، مع الحمار بوك. شكون خويا؟ خوك اللي بغى يجوج بنته، راه عارض. شكون؟ واخوك. خونا عبد الهادي. تولى. وشكون خونا؟ واخوك اللي عنده الدريه. يا ربي 44 دجاجه. خوك يبقى خوك. مالوش بغى؟ راه عارض عليا، قال لي جيب بوحدك. ايوا جيب بوحدك. وقال لي جيب، وعرض عليا، ولكن انا قلت ليه بناتي منهم مخلق. هو قال لك ما تجيبيهمش هو. قال لي يا ولد العم. دعوني وكاع ما خليوش كاع. السيو ديال كاع القزيمه ديال السيو. هو كاع ما حاضر معانا العرس اختو. وقال بها بنيتي نضادر، انا تتبان لك في السطح. تقال بين نضادر وشوفيني مزيان. قال لك ما تجيبيهمش هو. وقال لي ما تجيبيهمش. وقال لي الله يغبر لك الشقف كثر ما هو غابر، لقيتينا شياطين. ها مالك لاقينا شياطين؟ ما لاقي عندنا عائله تحمنا ما عندنا فين نمشيو. ها اللي تقول قال لك ما تجيبيهمش. وقال لي ما تجيبيهمش، قلت له انا بناتي منهم ما هو من دوزهم. راجل اللي اختو قاعده تبهدل هو معرس. ها فين ما تكون عندنا حنايا الفضيحه هو معرس. ها ولكن سرنا هذاك العام ديال مريم كان ولدها بالعرس وهو عرس، وهذا العام ديالنا حنا ها الله لا تفرو. وانا دابا غنعيط ليه الله يحرق لي وخليني ساكته. وخليني نكمل معاه. هذه هي جايب لك جوج، راه جايب مرات الدين امو تدير بينا، هي الاولى تحضر الطيب وتوكل، والام ما تحضرش ديال تبارك الله. عشنا وشفنا مساخط. وراه تا انا راه درتو له عند قدو. ها ما غاداش. وما غاداش. مالي انا ما عندي درياتو. تبارك الله عليك الوليد. مسخني ليا كشافي. هاي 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 برك عليهم غير الزيتون. وما عمرو جاب تا رابعه تا حبنه تزرع لمو. والزيتون الناس جايه عنده خارهم غير الزيتون. ها الزيتون الكحل، ها الزيتون الابيض، ها الزيتون الخضر. مالك اش عندك؟ عندك موسم الزيتون. وطيبها بالصودا هذاك الزيتون. قال لهم قال لك ما تجيوش، قال لك دابا هذا غضريب الملك ما تجيوش غير غنملكو. ويجي قال لك هذاك التيك توك هرب ليها ودابا مشات. دابا معيط لك باش يقول لك اجي باش ديري شي حولي. ها الحولي، ها الدجاج، ها الخبز، ها هو الله لا ديتي. وانا لا دجاج لا بيبي وبناتي. لا الملوك لا حتى حاجه. هذيك النهار قولوا بنا بالدجاج 40 دجاجه، ما عادش كيقولوا لنا داكشي اللي كيديو. وهذيك النهار دات ليه الشريبه واحد 20,000 ريال. ها ودابا بغا يقولبنا يرد لينا الصير ديالنا ديال اختي اللي دارت العرس. قال لك ما عرضتش عليه، عرضت عليه، عرضت عليه المسخوط، عرضت عليه. هو ماشي ديال التكميره وانا غنخرج ليه ب live. وانا بقى فيا ديك النهار مسكين في هذيك l'interview، هذيك l'interview اللي دار مع ديك الصحافي وقال سيري تحتي امي راه خايب غالايب راه غتخايبني من الورد. قالت لي شوفي يا امي كنت عاد راه شادو السم من مريم. خليني ساكته. قال لك علاش تعطيها تبني؟ خليني ساكته توري ليا. قالت لي شنو هي اعز حاجه عندك في الدنيا؟ قال امي قال لها الزيتون، الارض، البلاد. هادشي امي علاش قال لها امي هكاك. فهمي امي، ها اللي كيضربوا عليك تماره، ها اللي كيتكرفدوا عليك. تكايسه بنيتي. ها اللي كيموتوا عليك. تكايسه بنيتي على ها سيدي. اللي كيمشيو عليك الكارة. امي سمعتي راه جاب لك تابوخيه. ودافعتي على اختو اللي خرجوا بغا يمسحوا بها اليوتيوب، غنمشي عندو انا. قال لك دابا بنتو غتزوج وبنتو راه مريضه. واش قالها للعريس ولا ما قالهاش ليه؟ يديوها معطوهم. ياك هذيك النهار قال لك عندها شي حاجة في المخ. ها؟ هي عندها حاجة في المخ. ها؟ عندها قال لك شي حاجة في المخ. عندها يديها كيهرسوا. انا ما بخباريش يا بنيتي. فيها هتهتات العظام. انا ما بخباريش هادشي. خليني نعس، خليني امي نعس. ولي صونا عليا عاوتاني اش غنقول؟ انا راه ما عطيتو لا اه لا لا. ان شاء الله الصونيت الثاني يقولوا لك راه قلش. يموت زعما. بغيتي تمشي سيري. هذا زعما يموتوا. ما يموتش هذاك، هو الاخر غيبقى. بغيتي تمشي سيري. حاكمه مرته. مالو ما جا عندك؟ الام كيعيطوا لها الناس بالتليفون. هضري امي، واش كيعيطوا الناس بالتليفون؟ لا الام تيجيو عندها المرضيين. كيجيبوا ليها ويجيو عامرين. ويجيبوا ليها. ويحنيو ليها. ويحنيو ليها باش يعيطوا لها حتى الدقيقة 90. وسيري يا بنيتي. سيري يا امي سيري. وسيري تنعسي، انا غنتشاور مع المرضية مولات الشكاره. سيري. اختك غنمشي نتشاور مع مولات الشكاره اختك. ما تقول لك والو، غتقول لك غا سيري. هذيك راضي عليها الله، راضي عليها الله، وتزوجت بالعز وجابته في الطاليان، جابته في الطاليان. ميلانو. جابته بميلانو. ميلانو تتعيط. جابته. خلينا من واحد جابو. وجابته بمو، ومو هي اللي جات خطبت، ماشي بحالو هو ما جاو لا بمو لا عايته. خباراتها توصل. شدنا مرة طولات هاد الصونيط. الو والدة، كي دايرة؟ ما كتسمعينيش؟ وحيدت سكاتك، حيدت سكاتك. الو الوالدة، كي دايرة؟ لاباس؟ ها؟ الحمد لله الوالدة. والدة واش غتجي؟ راه عندنا العشية، عندنا البلاك. والحق تكون خدوشي؟ في العشية الوالدة عندي البلاك. الدرية غتزوج. الوالدة راه غتزوج. مالك كتغوت حداك؟ مالك كتغوت؟ مالك تغوت؟ دابا الوالدة واش مصافي الطوموبيل تجي تجيبك؟ ها؟ ما جاياش؟ كيفاش ما جاياش؟ ما جاياش كان؟ ما لا يجيبها لا اليوم لا غدا. ما جاياش كان؟ لا يجيبها راه الطريق. مالا غتزيد لينا ضلعه ولا تنقص لينا ضلعه؟ وحنا بغينا نكبروا بها زعما نقولوا راه امك معاكو. الساعة انت شحال هادي باش عيطتي لامك؟ وعيطت لها شهر هذا. علاش قايله لي انا تا دابا عرفت نعيط لها؟ قالت لك علاش عيط عليا معروض في الهارو يقعد بلا بلاش. وانت راه غنلقاوها لك السبه، هما راه ما يجيوش عندك كاع، ما يحملوش فيك الشعرة. نهار قلتي لي بغينا نشمو ريحه البلاد، والثمن حنا دابا حنا واقف عليهم هادشي. الدريه راه مجوجه كي كانوا كي ما كانوش. كانت قالت لي غتجيب لي جوج حواله الا ضربت البلاك. جوج حواله كانت موعداني. شكون هي ديال موعداني؟ والده. وانت الحواله ديالها فينا هما؟ خلي نعيط. الو الوالدة، كنتي موعداني بجوج حواله، صيفط الحواله وما تجيش. الو قطعت. يا رديتي السخط الوالدين، صيفط الحواله يضحكوا عليك. وانت هي منين غيجيبوها بعدا؟ راه غيجيبوهم لها الاخرين هذوك الحوليات اللي عندها، وفي الاخر يخرجوا يضربوا فيك يديروك محتوى. والله خليني نديرو العرس ديال بنتي. جبتي الزيتون؟ سير شوية تيك توك ساعة. راني جبت الزيتون. جبتي الزيتون اللي فيه الصوجه؟ جبت اللي فيه الصوجه. جيب هذاك اللي فيه الصوجه باش البازار اللي عندنا يتنفخ بالملحه. مو مازال ما جات. وانت حنا اش بغينا مو؟ حنا القضية. لا انا امي، لا هو مو غير مكتيه. وراه حنا القضية في الطاقية. الراجل راه قادينا ليه الضربة، بقى يشوف لا مو لا اختو لا جداه. راه قلت لها الشينوا كاينين، ما بغاتهمش. وترى درنا بغات ليا الديوت. ترى درنا ليه داك الشيء في لسان الحمار. ها هو الموتور عندك، يجي وداك يخرج ليا الموتور. ترقدوا. انا غنعس دابا حتى العشية، غندير واحد ال live. واحد الخانزه قالك دارت عليا الاعتقال، قالك دارت اعتقلوني. وهما بوك ما يشوفوك طالع ال tendance يقولك اعتقلوك. وبا باك عطينا هذوك السوارت، غنمشيو لل village. شو village؟ غنمشيو نجيبوها شي حاجة اليوم السبت ابا. راجل اختك شكون يبرك معاه؟ انت راك عارف ابا، راه هذاك الشيء تيبغي شوية النشاط والزهو. خلينا نمشيو. village village. خاصك شي حاجة ابا تتا؟ نمشيو اوليدي لهاد ال village. واش غادي؟ تا راه هذاك الشيء تيكون نهار السبت فيه الضوا وشاعلينو. فيه كافي ابا، كلشي هذيك في مخلط ابا هذاك الشيء. واش الشريبه؟ الشريبه امك ما كتسمعش؟ كاين ابا، انت راه غنحط لك غير هذيك الشيء يقولوا لها. عيط لامك، واش امك ما كتسمعش؟ بلاتي ابا، راه غنحط لك السيفن اب نتايا لا طير. الشريبه. نعم. قولي للخطيب تاع الغدا وجات عندنا. وفي غادي تجيب دجاجو. غادي نكاجيو ونرجعو ان شاء الله. نبغيكم بزاف. وسير سير وحدي راسك. ورا هذا غدا ان شاء الله وما تطولش. لكم بالضحك. يلا زيدوا. ما تنساوش تدخلوا الله الاول يرضى عليك، الناس كتولد الولاد على هاد الشيء. ديال القناة يلا ولد، الثانية يلا. ديالها، دخلوا تابوناو عندها وقولوا لها من طرف فاتي تنحماق عليكم. ما تنساوش زيدي الفلوس، كيبغي هاد الشيء تستناو الفلوس. الفيديو ديال غدا مع زيدي 6. الفلوس، واش زيدي الفلوس؟